وسجرت البحار دخل بعضها في بعض فصارت بحرا واحدا ثم أججت نارا والعياذ بالله. اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ويا له من يوم ينتصف فيه المظلوم من الظالم، ويا له من يوم ينصر ربنا فيه المظلوم من الظالم. يسقط الظالم ولا يتكلم أمام الله عز وجل. يأتي الخلائق أمام الله يطلبون من الله أن ينصرهم ممن ظلمهم. يقف الظالم أمام الله ويقف المظلوم أمام الله جل ثناؤه، فيقول الله جل ثناؤه للظالم: أدي لهؤلاء حقهم، أدي لهؤلاء حقهم. فنسأل بالله من ظلم العباد في الدنيا كيف يؤدي الحق يوم القيامة بين يدي الله، والذي أخذ ميراث إخوانه كيف يؤدي هذه المظلمة أمام الله يوم القيامة. يقول الظالم: يا رب انتهت الدنيا وفنيت الدنيا يا رب، فمن أين أؤدي إلى هؤلاء حقوقهم؟ يقول: من حسناتك، من حسناتك، من صيامك، من قيامك، من ذكرك. تحللوا من المظالم، تحللوا من المظالم. النبي قبل موته يقف على المنبر يقول: من سببت له عرضا فهذا عرضي فلينل منه، ومن جلبت له ظهرا فهذا ظهري، ويكشف محمد عن ظهره فليقتص منه. خيل النبي الذي ما سب أحدا عليه الصلاة والسلام، وما ضرب أحدا عليه الصلاة والسلام، وما وصل منه أذى لمسلم، يقول: هذا عرضي، من سببت له عرضا فليلن منه، وهذا ظهري، من جلبت له ظهرا في غير كبيرة فهذا ظهري فليقتص منه. والصحابة تبكي على النبي صلى الله عليه وسلم. الظالم ماذا يقول لله يوم القيامة؟ ماذا يقول الظالم؟ يا رب انتهت الدنيا، البيوت انتهت، والجاه ذهب، والسلطان ليس في هناك سلطان. ادفع إليهم من حسناتك. يدفع من حسناته، يقول: يا رب فنيت الحسنات، فنيت الحسنات يا رب. يقول له الله: خذوا من خطاياهم، خذوا من خطايا المظلومين، خذوا من خطاياهم واطرحوها عليه ثم اطرحوه في النار. خذوا من خطاياهم ثم اطرحوها عليه ثم اطرحوه في النار. تحللوا من المظالم قبل فوات الأوان، تحللوا من المظالم قبل فوات الأوان. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، فمن ظلم أمه فليتحلل، ومن ظلم أباه فليتحلل، ومن ظلم زوجه فليتحلل، ومن ظلم نفسه فليتحلل من المظالم قبل العرض على الله جل ثناؤه. في وسط هذا الجو وجيء يومئذ بجهنم، وجيء يومئذ بجهنم. يؤتى بجهنم يوم القيامة تقاد ب70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك. ما رآها أحد، نبي ولا رسول ولا صالح ولا تقي ولا عاصي ولا مفرط
إلا وجثى على ركبتيه، ينظرون من طرف خفي خوفا من النار أن تلفح وجوههم، والنار تنادي: إلي أحبابي، إلي أبنائي، أين الذين تركوا الصلاة؟ أين الذين أكلوا الربا؟ أين الذين شربوا الخمور؟ أين الذين حاربوا الله بالذنوب والمعاصي؟ مع كل زمام 70,000 ملك، والأنبياء والمرسلون يقولون في يوم القيامة: اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم. والملائكة تقول: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، فماذا نقول نحن العصاة والمذنبون؟ ماذا نقول نحن العصاة والمذنبون؟ أخي الحبيب، أخي الحبيب، تحللوا من الذنوب والمعاصي، ردوا المظالم وردوا الحقوق إلى أهلها قبل يوم العرض على الله، قبل يوم العرض على الله جل ثناؤه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فيا رب القلوب ويا مصلح القلوب ويا رب القيامة وما فيها، نجنا من أهوال القيامة يا أرحم الراحمين. يا رب نجنا من القيامة وما فيها يا رب. اللهم هون علينا يوم القيامة يا رب، يا رب هون علينا يوم القيامة يا رب، يا أرحم الراحمين. هون علينا القيامة وما فيها يا رب، يا رب هون علينا يوم القيامة وما فيها يا أرحم الراحمين. أخي الحبيب، إنه يوم القيامة الذي شيب النبي عليه الصلاة والسلام، إنه يوم القيامة الذي خافه الأنبياء والمرسلون، إنه يوم القيامة وما فيه من شدائد وأهوال، إنه يوم القيامة الذي فيه الصعاب، إنه يوم القيامة الذي فيه الميزان، إنه يوم القيامة الذي فيه الصراط. ألا وإنها شدة قد بدأت وانتهت، وبعدها عقبة تعود. شدائد القيامة ما زالت مستمرة، شدائد القيامة ما زالت مستمرة، ميزان ووزن الأعمال، ومرور على الصراط، وخروج النار في أرض المحشر، وصراخ إبليس في أرض المحشر. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. أخي الحبيب، انتبه لنفسك، إذا مت قامت قيامتك، من مات قامت قيامته، من مات قامت قيامته. أخي الحبيب، إصلاح القلوب في الجمعة الثانية من رمضان، ومضى من رمضان ثلثه ولا ندري قبلنا أم ردت علينا أعمالنا من الله جل ثناؤه، لا ندري. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، واستر عيوبنا، استرنا يوم العرض عليك، اللهم استرنا يوم العرض عليك، استرنا يوم العرض عليك. اللهم ارحم موقفنا غدا عرايا بين يديك، اللهم ارحم موقفنا غدا عرايا بين يديك، ارحم موقفنا غدا عرايا
بين يديك. اللهم ارحم موقفنا غدا عرايا بين يديك. اللهم عاملنا بما أنت أهله، فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم عاملنا بما أنت أهله، فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب اجعلنا ممن تستر عليهم في الدنيا والآخرة، اجعلنا ممن سترت عليهم في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. استرنا في الدنيا والآخرة، اللهم لا تفضحنا يا رب. أنت غني عن عذابنا فلا تعذبنا يا رب. يا رب أنت غني عن عذابنا فلا تعذبنا يا رب. استرنا يوم العرض عليك يا رب. يا رب استرنا يوم العرض عليك، وبيض وجوهنا يوم العرض عليك. اللهم بيض وجوهنا يوم العرض عليك يا أرحم الراحمين. ارضى عنا في هذه الساعة يا رب، ارضى عنا يا رب رضا ليس بعده سخط. اللهم ارضى عنا في هذه الساعة رضا ليس بعده سخط يا رب. ارضى عنا الساعة رضا ليس بعده سخط يا رب. يا رب إن لم ترضى عنا فاعف عنا، إن لم ترضى عنا فاعف عنا. اللهم إن لم ترضى عنا فاعف عنا. اللهم إن لم ترضى عنا فاعف عنا. فك أسرنا من النار الساعة. اللهم فك أسرنا من النار الساعة. اللهم فك أسرنا من النار الساعة يا رب. فك أسرنا من النار الساعة يا رب. زحزح وجوهنا عن النار الساعة يا رب. ارحم من مات من آبائنا وأمهاتنا يا رب، واجمعنا معهم في الجنة. اللهم اجمعنا مع آبائنا وأحبابنا في الجنة. اللهم اجمعنا مع آبائنا وأحبابنا في الجنة. اللهم لا تجعل القيامة تفرق بيننا وبين أحبابنا. اللهم لا تجعل القيامة تفرق بيننا وبين أحبابنا. اقبل صيامنا، اللهم اقبل صيامنا، اقبل صيامنا يا رب، واقبل قيامنا وركوعنا وسجودنا. أخي الحبيب انتبه لما بقي من رمضان قبل فوات الأوان. إصلاح القلوب. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. نسأل الله أن يصلح لنا قلوبنا. قولوا قولي هذا وجزاكم الله خيرا.